الهدف من SOS كوتشين هو متابعة الشخص لتحقيق الذات ديالو. هذا لاكومبانيومون إلي أوسي بيان فيزيك كو مورال. كنعاونوا الشخص باش يكون مزيان في جسمه ومزيان مع نفسه. هذا لاكومبانيومون كيبدا اولا كننصحوا هذا الانسان وكنعلموه كيفاش يتبع حميه صحيه. هذه الحميه اللي ادابتي ا شاك بيرسون. Ça dépend de القامة ديالو، ça dépend de العدد الكيلوات اللي بغا يضيع، ça dépend de l'activité physique ديالو. Parallèlement à ce suivi physique, كنعاونوا هذا السيد dans un côté moral et psychologique. Le suivi il est assuré par des coachs professionnels et personnels كيعاونوا هذا الانسان باش يتاخذ واحد الثقه في النفس، لان يمكن نخدموا معاه من الناحيه الحميه، من ناحيه الجسم ديالو، من ناحيه الاكزرسيس، ولكن الى هذا الانسان ما عندوش واحد الثقه في النفس وما عندوش واحد الرغبه باش يوصل للهدف ديالو، هاد لي زيفور كامله الي اون فان. سر نجاح هذا البروتوكول هو ان مع اتخاذ هذه الحميه وتتبع هذه الحميه والاكزرسيس، هذا الانسان كيحقق هذا الضعف في وقت قصير. هذا لان اون فوا كو خدمنا معاه لو كوتي مورال، خدمنا معاه انه يتقبل نفسه، خدمنا معاه الثقه في النفس، كيجعل ان هاد لي ريزولطا يبانوا في واحد الوقت وجيز جدا. باراليلمون ان هذا الانسان كيحصل على الجسم اللي كيرغب فيه، نحاله وصحي. باراليلمون كيحس بانه هو اكتسب ثقه في النفس، اكتسب تحقيق الذات. ça veut dire que هذا الانسان كيحس بروحه انه هو بيان دون سا بو، ماشي غير من الناحيه الفيزيك مي اوسي من الناحيه المورال. الطريقه اللي كنستعملوها هي باش كنأكومبانيو هذا الانسان اوسي او نيفو بسيكولوجيك. مثلا احنا عندنا الاكل ماشي هو غير ميكانيكي. الاكل راه الي ليي ا نو سونتيمون. Ça nous rappelle c'est un entourage, ça nous rappelle des moments d'enfance. كاين الناس اللي عندهم العلاقه مع الاكل c'est un remède pour soulager d'autres souffrances. كاين الناس اللي حين كيتعصب كياكل، كاين الناس اللي حين كيحس بالفراغ كياكل. حنا كنعاونوهم باش هاد لي سيتوياسيون يتغلبوا عليها، كنعاونوهم باش يتحكموا في الجسم ديالهم ويتحكموا في الرغبات الاكل ديالهم. عندنا واحد ان اوتر فولي كي جانب الماكياج. السيده حين اون فوا كو elle a l'aspect اللي بغات فيزيكمون، elle a acquis de l'auto de confiance et de l'estime. حنا كنعاونوها pour lui donner des outils، كنعاونوها كومون سو ماكيي، كنعاونوها كومون سو ميتر اون فالور، باسكو هاد الحاجات كاملين كيعاونوا باش الانسان يحقق الذات ديالو، باش يزيد في الثقه ديالو، باش يزيد في الثقه ديالو ويزيد في سا كونسيبسيون دو سوا و ليماج كي ريفليت بور لي زوتر. Il y a un groupe de femmes كنتجمعوا كنجلسوا dans un ambiance familiale. كل وحده elle nous expose ses problèmes, ses blocages. Ça aide même les autres personnes à savoir que les blocages ou les problèmes, c'est pas quelque chose d'individuel, qu'on n'est pas tout seul, qu'il y a beaucoup de monde qui ont les mêmes problèmes. Il y a une ambiance de convivialité. On fait d'abord, on fait des ateliers vraiment pratiques. On peut amener un cuisinier pour nous donner des recettes diététiques. On ramène une maquilleuse professionnelle pour leur donner des astuces pour se mettre en valeur. On peut ramener un réflexologue, des coachs, des psychologues. C'est des petits ateliers mais vraiment très familiales. Sida كتحس vraiment bien entourée, bien encadrée, et les résultats c'est vraiment très efficace et très rapide.